إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا رسول الله. يا أخي اتركني لو سمحت، أهلي في الداخل. ممنوع.
حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. أعتقد أنه كان حوارا متزنا وحلقة جيدة. نرجو هذا يا دكتور. على كل حال لا نستطيع أن نحكم على هذا، نترك الحكم للمشاهد فهذا أفضل. نسأل وداد. وداد، ماذا بك يا وداد؟ انفجار مبنى سكني بعملية انتحارية. أين؟ مجمع جوهرة السلام. ماذا؟ أمتأكدة أنت؟ نعم متأكدة. الشيخ الدكتور أحمد قسام نجم يسكن وعائلته في نفس المجمع. هيا اطلعوا على الداخل. هيا لا تسمحوا لاحد بالدخول. هيا زيد، أريد صباحا تقرير مفصلا. حاضر. الدكتور علي بدرة، الاتصال بالطابق الثاني. الدكتور علي بدرة، الاتصال بالطابق الثاني، وشكرا. ألم يصل أي خبر بعد؟ ألم يصل أي خبر بعد؟ الشيخ الدكتور أحمد قسام نجم لم يصل. أنا بالانتظار في مكتبي. ها هو عماد مع الخبر. القتلى والجرحى بالعشرات، ولم يظهر بعد عدد القتلى الأخير، وقد يزيد في أي لحظة، فبعض الجرحى في وضع خطر. المبنى تهدم. على كل حال أرسلت الشريطة إلى الأخبار. عماد، ألم ترى الشيخ الدكتور أحمد قسام نجم؟ رأيته وهو في حالة يرثى لها. هل يعقل أن يستهدفوه؟ أن يكون ضحية لهم؟ من هم؟ لا تبدأ بالاتهام. هناك جماعات كثيرة وهناك أفراد.
وقد بلغ عدد القتلى 53 من الرجال والنساء والأطفال، وهذا العدد يحتمل الزيادة بسبب الجراح الخطرة لبعض الجرحى والذين بلغ عددهم إلى ما يزيد على 80 جريحاً. وأفادت مصادر الأمن أن سبب الانفجار سيارة متفجرة اقتحمت المبنى وارتطمت به، وقد وجدت السيارة المحترقة بسبب الانفجار وبداخلها سائقها الذي تبين بأنه شاب في مقتبل العمر، ولم تتم معرفة هويته، واحترقت معظم أعضائه مع انفجار السيارة المتفجرة التي كان يقودها. سيارة واحدة فقط؟ أين الثانية؟ نعم أنا راجع الآن مكان الانفجار. الوضع بشع ومفجع ولا يمكن وصفه. نعم، سيارة واحدة. لا وجدنا سيارة ثانية ولكن في مكان بعيد عن السكن. يبدو أن الشاب الذي وجد مقتولا في السيارة أراد أن يذهب بها بعيدا عن الناس. لا أنا أرى أن نخفي أمر اكتشاف السيارة الأخرى إلى حين. الفكرة أنني أعتقد أن نفس الجهة أو الجماعة أرسلت السيارتين لنفس الهدف، فانحرفت السيارة الأخرى عن قصد وعن غير قصد، وهذا برأيي سيجعل الجماعة بعد قليل تبحث عن السائق وعن السيارة معا، وهذا قد يساعدنا في الوصول إليهم. نعم سأتابع الموضوع وأعلمكم بأي شيء جديد. مع السلامة. لماذا تعاملينني كأنني عاجزة يا ليلى؟ آسفة يا هند، لم أقصد. أما كنت تعرضين علي أن أكون رئيسة جمعية تعني وترعى وتساعد؟ طبعا، ولا زلت. سأكون بخير. اذهبي لبيتك وأولادك. اعتني بنفسك. إلى اللقاء. إلى اللقاء يا ليلى. وجدناه عند البوابة وقد نسخناه. هل شاهدته؟ شابان يلقيان بيانا حول عملية مجمع جوهرة السلام. كريم يقول إنه شاب واحد وسيارة واحدة. هذا ما رأينا. أقترح أن نعرض هذا الشريط. لا هذه الأشرطة لا فائدة منها على الإطلاق. إنها فقط لإرعاب الناس. ولكن هل هناك ذكر لاسم الجماعة في الشريط؟ الصورة غير واضحة والصوت مشوش. فإذا أقترح أن تأخذ الشريط إلى السيد المدير ليرى فيه ما يريد. لو سمحت، أين المصابون؟ بالطوارئ. مساء الخير. مساء الخير. تأخرت عليك. خفت عليك يا وداد. خفتي علي؟ شاهدت الأخبار. ما الذي حدث؟ لا أدري، لم نعرف شيء عن العملية غير ما بث في الأخبار. إنها مريعة ومرعبة، أليس كذلك؟ والضحايا كثر. هناك قتلى وجرحى وحرقى. مثلي. هند، لو أن هؤلاء المجرمون يضمنون الموت لضحاياهم لكان أرحم من هذا العذاب الذي يتركوننا فيه. أرجوك لا تقولي هذا. صدقيني يا وداد، الموت ينهي عذاب فقد الأحبة. أنا جربت هذا، وكلما حدث مع غيري أحس بأنه يصيبني لمرات ومرات. كم مرة مقدر علي أن أصاب؟ لو أن هؤلاء المجرمون يضمنون الموت لضحاياهم لكان أرحم من هذا العذاب الذي يتركوننا فيه.
وإن كانوا يخوفوننا بعذاب الجحيم فالجحيم في الآخرة. لماذا ينقلونه إلى الدنيا ويرموننا فيه؟ لماذا لا ينتظرون عذاب الله وحسابه هو وعقابه هو؟ اللعنة عليهم. لماذا لا تذهب إليه وتراه؟ كن إلى جانبه، خفف عنه قليلا. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. ما الذي يمكن أن يخفف عنه سوى الإيمان؟ لا إله إلا الله. إن كانت عائلته كلها، يجب أن أذهب. كنت أكره الذهاب إلى المستشفى وهند فيه، فأنا أعود إلى المشفى بفجيعة أخرى. عادل، قلقنا عليك. أين أبي؟ في الخارج. وحده؟ كان قلقا يسأل عنك. مساء الخير. أين كنت؟ الحمد لله على سلامتك. ما بك؟ سمعت بالحادث، قلقت عليك. علي وحدي. ومن غيرك يهمني؟ عشرات القتلى والجرحى والمصابين. أنا وأنت وأمك وندى لسنا بينهم. لا أعرف أحدا من سكان مجمع جوهرة السلام فأقلق عليه. أخبريني عن مصابي المجمع السكني. نقل بعضهم إلى مستشفيات أخرى، المستشفى لم يستوعبهم جميعا. عائلة الشيخ الدكتور أحمد قسام نجم؟ لم أتأكد من حالتهم. كيف أتأكد؟ تعال معي. لقد نقلوا إلى المستشفى. إن كان الشيخ نجم نجا فلا بد أن يكون هناك. سأذهب لأطمئن عليه والوقوف إلى جانبه. سآتي معك. الغريب أن تشتركا في برنامج واحد وأنت المستهدف بالتهديد ويصاب هو. تهديد؟ أي تهديد؟ لا شيء. جواد أرجوك أخبرني ما الأمر. وهل هناك أحد غير مستهدف؟ ما بك؟ ألا تهدأ؟ افتح التلفزيون لنرى الأخبار. أتعرف أحدا ممن يسكنون المجمع الذي فجروه؟ لا أعرف.
وهم لا اعتراض على حكمك وقضائك. ما ذنبهم؟ إنهم أتقياء أنقياء أبرياء. ما ذنبهم؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. صدق الله العظيم. تقتحمين علي خلوتي لتحدثيني عن أناس انتهت أعمارهم ووفتهم المنية. إنها أعمال إجرامية. وكيف حكمت عليها؟ قتل الأبرياء يا حمد. الأبرياء من براهم حكم الله، والآثمون من أدانهم حكم الله، وليس لنا نحن العباد حكم في هذا. من في هذه الساعة؟ مساء الخير. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فاجأتك؟ في مثل هذا الوقت أعترف فاجأتني. حاولت دائما أن أجدك ولكن دون جدوى. تفضل. ستبقى الجثامين في الغرفة السوداء، ويمكن استلامها غدا لدفنها. لا حول ولا قوة إلا بالله. إنا لله وإنا إليه راجعون. دكتور، تدبرت أمر الدفن وكل شيء سيتم غدا بعون الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم عليك توكلت وإليك أنيب. عليك توكلت وإليك أنيب. حسبي الله. حسبي الله. حسبي الله ونعم الوكيل. لا أظن أن الشوق هو الذي دفعك لتأتي في مثل هذا الوقت لرؤيتي. في أي وقت يمكن أن أجدك وأراك أحب أن أراك. هل سمعت بما حدث؟ سمعت. أحداث تحدث. وما رأيك فيها؟ لا اعتراض على حكم الله. أن يقتل هذا العدد من الآمنين والأبرياء؟ ولماذا تسألني أنا؟ لنقل لأنك أخي ويهمني أمرك. وما علاقة اهتمامك بي باهتمامك بهذا الموضوع؟ أنا أقدر أنك مسؤول في الأمن، ولكنني أكرر، ما هي العلاقة بين اهتمامك بي واهتمامك بهذا الموضوع؟ ما دمت ذكرت مسؤوليتي في الأمن، فدعني أكشف لك أمرا قد يوضح علاقتي واهتمامي. اسمع يا حمد، من موقع المسؤولية ومن خلال التحقيقات التي نجريها نجد أن هناك علاقة ما ربما كانت غامضة بين العمليات الإرهابية الإجرامية التي تحدث هنا وبين بعض، ولا أقول كل، الذين رجعوا من أفغانستان. ونعتقد أيضا أن لبعضهم علاقات ما زالت ممتدة حتى الآن هناك. ولماذا توجه لي هذا الكلام وأنت تعرف جيدا أنني منذ عدت من أفغانستان قطعت كل صلاتي بكل الذين كانوا أو بقوا أو عادوا؟ أرجو أن يكون هذا صحيحا، هذا يطمئنني، ولكن أين تغيب كل هذا الغياب عن ذلك وأهلك؟ ألا ترى يا منصور أنه وإن كنت أخي لا يحق لك أن تتدخل في حياتي على هذا النحو؟ لاحظت وإن كنت لا أريد أن أعرف
أين تغيب؟ أنك تعود إلى البيت تمكث فيه كلما وقع حادث أمني أو عملية. ماذا تقصد بهذه الإشارة؟ لا أقصد إلا خيرا، وإن كنت تفهم شيئا آخر افهم كما تشاء وفسر كما تشاء. ذهب؟ حمد، أريد أن تضعوه تحت المراقبة. إنه أخوك. لا اعتبار لهذا الأمر، المهم راقبوه دون أن يشعر ودون مضايقة. لن أغادر البيت. هذا يسعدني. منذ زمن لم أشعر بأننا زوجان ونعيش في بيت واحد. ماذا كان بينك وبين أخيك منصور ليلة البارحة؟ لا أريد أن يذكر منصور في هذا البيت. لماذا تقابله بهذا الجفاء وهو يقابلك بالود ولا يريد لك إلا الخير؟ لا أريد الخير إلا من الله سبحانه. يا الله. تأخرت البارحة. كنت في المشفى عند الشيخ الدكتور أحمد قسام نجم. حالته يرثى لها، فقد عائلته كلها، من حرق ومن قتل تحت الأنقاض. لا حول ولا قوة إلا بالله. تذكرت هند وأنا هناك. المشفى ذكرك بها؟ لا، تذكرت كيف كانت تتمنى لو أنها قتلت مع أولادها. أحسست بأنه كان يتمنى في داخل نفسه لو أنه قتل مع أهله. لا حول ولا قوة إلا بالله. هل تعتقد بأن من فجروا المجمع هم نفسهم من فجروا سيارتك؟ لا أحد يستطيع أن يتكهن ولا أحد يستطيع أن يعرف. هذه عملية متناقضة الأهداف والجدوى. في كل يوم تنظيم جديد ومفاجئ يتبنى عملية جديدة ومفاجئة. فوضى، فوضى في التنظيمات، وفوضى في العمليات، فوضى في الأهداف، فوضى في البرامج السياسية، فوضى حتى في الفلتان الأمني للسلطات، فوضى في كل شيء، كل شيء. حتى لا يحار المرء في تفسير هذه الفوضى. صحيح. هل ستذهب إلى العمل اليوم؟ لا. تأكدتم من نوع السيارة وتاريخ الصنع؟ أجل، فيما بقي منها بعد الانفجار. هذه هي. نعم سيدي.
افتخار سعيد. شد حيلك. أريد رؤيتهم قبل التكفين والدفن. لن تحتمل رؤيتهم. أنا رجل مؤمن بقضاء الله وقدره، لكن لن أطيق وداعهم قبل رؤيتهم. انتظر. شكرا. هل سمعت الأخبار؟ الأخبار كثيرة هذه الأيام. الانفجارات. والانفجارات كثيرة. مجمع جوهرة السلام. لا أعرفه، سمعت عنه. عملت فيه قبل 3 سنوات في أحد المحلات التجارية، وعرفت معظم السكان إنهم مساكين وطيبون. يبدو أنك متأثر بالأحداث، ها؟ آسف يا أستاذ، لقد أزعجتك، لكن قلبي مقهور على هؤلاء الأبرياء. انتظر. هذا لحديثك. شكرا. زيد، ما وراك؟ سيدي، أنهوا التحقيق مع فرج الطحان في دائرة المخابرات العامة وأعادوه إلينا، وهذا هو قرار الإفراج عنه. أين هو؟ نحتفظ به في المديرية. شكرا. عفوا. ما بك؟ لم تجلسين هنا؟ أجلس مع ابني. كلما سمعت بهذا الموت الأعمى ورأيته يحصد الناس، أحسست بأن ابني يناديني ويريدني إلى جانبه. ولدي. ولكنك تعرفين ظروف العمل. حسناً، سأكلمك لاحقاً. إلى نفس المكان؟ نعم. ألم تقل أن المبنى آيل للسقوط ويتهدم؟ صحيح، لكنهم وجدوا طفلة بالسنوات الأولى من عمرها ما زالت حية تحت الأنقاض. صورتها؟ بالطبع. أريد أن أشاهد. هيا.
أمرتيني أن تذهبي لتسألي عنه. يا عمتي، الأمن كله مشغول اليوم بالحادث الذي وقع بالأمس، لن يهتموا به. حادث؟ أي حادث؟ لا شيء لا شيء، سأذهب ولكن بعد أن أنهي ما بيدي. فرج أهم من كل شيء. طبعا يا عمتي، حاضر. طفلة ويوم وليلة تحت الأنقاض وما زالت حية. سيدي، امرأة تقول أنها زوجة فرج الطحان تسأل عنه. أدخلها ثم أحضر فرج الطحان. حاضر. حالتها بدأت بالاستقرار فنامت. الحمد لله. ألم يسأل عنها أحد؟ أهلها قتلوا في الشقة التي وجدت فيها. يقال كما سمعت أنهم ليسوا من البلد. ابقيني على معرفة بتطور حالتها. حاضر دكتور. هذا ابننا حسن، كان طفلا صغيرا عندما تركه أبوه. وغيركما؟ أمه. أما أبوه فرحمة الله عليه مات حسرة وقهرا. رحمه الله. على كل حال فرج سيعود معكم إلى البيت. أين هو الآن؟ من؟ الطفل. الطفلة بالمستشفى، ولا أدري أين ستكون بعد ذلك، فجميع أهلها فقدوا في الانفجار. آسفة يا وداد، أعرف أنني أتعبك، ولكن أريد أن أطلب منك طلبا. اطلبي ما تشائين. أريد أن أذهب إلى المستشفى لأرى الطفلة. هند، أنت لا تتحملين رؤية الأطفال. لا لا، صدقيني، في حالة هذه الطفلة لن أفعل. هل ستأخذيني؟ طبعا سأخذك. شكرا لك. لا، لن يذهب، هكذا قال. طبعا موجود التلفزيون. الو، اهلا وداد. لا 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 شيء. انت عند هند، سلمي عليها. لا، لم اتابع الاخبار. ماذا في الامر؟ حقا؟ عظيم. لا ابدا، شكرا، مع السلامه. ماذا؟ وجدوا طفلة حية وسط أنقاض المجمع المدمر. الحياة تستمر حتى بين الدمار والأنقاض. بابا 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 يريدانك.
عاملوك بقسوة. لا أريد أن أتذكر يا أمي، لا أريد. لقد كنت أقرب إلى الموت. ما هذا؟ كتب وملابس المجاهدين العرب الأفغان، كنت أحتفظ بها من أجل الذكرى. تخلصي منها بإتلافها. يسرني هذا، فقد كانت تلك السنوات أقصى سنوات حياتنا. ولكن قل لي يا حمد، ما الذي يقلقك ويخيفك منذ جئت إلى الدار؟ هل تحققين معي؟ أنا زوجتك يا حمد، يهمني ما يقلقك. ألا تكفيني شكوك أخي منصور؟ لماذا تنفر من كل من يحرص عليك؟ لا أريد أن أتكلم في أي موضوع، فقط تخلصي من هذه. نرجح بأن السيارتين التي فجرت المجمع والتي انحرفت عنه مهربتان أو مسروقتان، وهذا يعيدنا إلى قلب الدوامة.